سلامة متتبعاتي الغاليات، ليكم وحشة. وش راكم؟ شحوالكم؟ صحتكم بخير؟ enfin راني رجعت لكم بعد غياب تقريبا شهر ونص. عذروني، على بالكم بيا j'étais en Algérie chez mes parents بعد غياب طويل يعني، واخيرا الحمد لله يا ربي كسبت الخطوة وزرت بلادي الحبيبة وشفت والديا وتلاقيت مع خواتاتي، مع mes neveux، mes nièces، mon frère، يعني الحمد لله يا ربي. مرحبا بكامل المتتبعات الجدد اللي دخلوا في القناه. خواتاتي، شكرا بزاف على تشجيعاتكم، حبكم، احترامكم. راني نقرا دائما les messages تاعكم، يوصلوني تقريبا يوميا في الانستغرام، في الفيسبوك. بزاف فرحتوا لي كي كتبت لي الخطوة وشفت والديا. vraiment راني متونسه بكم هنا في الغربه، يعني ربي يخلينا لبعضنا وربي يدوم صداقتنا هذه. حبيت نشارك معكم هذا ال vlog واول مرة في القناة هاد الاجواء العائلية sans chichi. هاد ال vlog يعني بزاف كنتو تسناو فيهم، ولا غالب يعني حبيت je voulais profiter au maximum مع والديا، وقلت المونتاج كي نروح لفرنسا ونديرو. donc ما تروحوش بعيد البنات، ديروا لي un like، نستنى تعليقاتكم فارغ صبر وكملوا معايا ال vlog. لكم ربط الأحزمة، غلق الطاولات وتعديل ظهور المقاعد. أذكركم بأن استعمال الهواتف النقالة. J'ai un peu de mal à imaginer la vie sans mes proches. Quand je dis un peu de mal, en fait, je l'imagine pas du tout. Ils sont mes repères, mes bases, mes compliments, mes reproches. Sans eux, je suis pas entière. Je les veux pas loin, souvent, partout. Avec eux, on n'a pas peur du silence. On n'a rien à se prouver. Une sorte d'équipe sans remplaçant, sans capitaine. Dans cette équipe, tu ris, tu râles, tu progresses, tu veux rester. Très loin du star system, tu restes tard si t'aimes. Si jamais je devais tout perdre, si la roue faisait demi-tour. لا درت المونتاج عاودتو بكيتوني، c'est un peu compliqué، mais هاد الدموع الفرحه، يعني الوالدين صح ما تقدرش تنحي الوحش منهم. الحمد لله يا ربي اللي راهم حيين ونسمعوا صوتهم دائما ونديو دعاوي الخير من عندهم. يا ربي قدرنا على طاعتهم، وان شاء الله ربي يرزقكم هاد الفرحة وتروحوا تشوفوا والديكم. ميمتي هنا مسكينه وجدتنا العشاء، دارت لي غير الحوايج اللي نحبهم، شربه، كسره، رخسيس، دارت لي تليتلي، يعني ربي يفرحها ان شاء الله وربي يعطيها صحتها ويخليها ويخلي كامل امهات ان شاء الله. الصباح هكا تاني وجدت لنا اختي القهوه، الحليب، حطت لنا الكاطو، خبز الدار، parce que المطار قريب ليها هي وراجلها وليداتها جاو سناوني. وعلى بالكم مع Air Algérie ما جات تهبط الطيارة، ال retard، ال bagage قريب 3 سوايع حنا نستناو شايطين. Bref، même ma mère مسكينه من الفرحة هبطت حفيانه باش تستقبلني et tout. وغدوه صباح رحنا لدارنا. Donc voilà هذيك الاجواء، شفت mon père، mon frère، يعني vraiment لهنا في عين سماره، لهنا وين كبرت، هنا وين تربيت et tout ça. Donc voilà نخليكم مع هاد الاجواء، تاني تكملوا معايا ال vlog. شوفوا راني ندير لكم في المونتاج وقلبي هكا فرحان فرحان. هاد المرة والله j'étais courageuse، ما بكيتش بزاف كيما روحت. Juste la première semaine جاتني صعيبة كي روحت هنا لفرنسا، ومن بعد قلت معليش راني نزيد نولي مادام les vacances جايين et tout ça، ونزيدو نحيو الوحش من والدينا. والله vraiment البنات نتمنى لكم هاد الفرحة من قلبي، كامل البنات اللي في الغربة تهبطوا تشوفوا والديكم وتنحيوا الوحش منهم، surtout مع هذيك الضربة تاع الكوفيد وال confinement. سكتو برك. هنا تاني ميمتي مع القهوة تاع العشيه، قهوة حليب، y avait mon père، mon frère، جوزنا واحد العشيه. واش نقول لكم، وليد خويا الصغير محمد زعما يفرح بيا، جاب لي التمر et tout ça. Vraiment جوزنا واحد l'après-midi. هايلة هايلة. قال لي قلت لك حكينا منا، حكيت لهم على ال voyage تاعي، توحشوا بزاف الاولاد، ان شاء الله المرة الجاية نديهم معايا. المرة هذه juste برك c'était moi، و la prochaine fois ان شاء الله كي تكتب الخطوة نديهم معايا. لهنا هادو les gâteaux اللي وجدت لي ma mère، قالت لي على بالي بك تحبي القهوه. Voilà، يعني هكا كانت اجواء. سامحوني والله ما قدرتش نعبر. ولا هنا نخليكم مع نموسه حبيبتي، تموت على الوردي، تموت على الوردي، راهي متشوقة باش ندير ال vlog وتشوفوا في القناه. هذه بنت اختي لميس، نموسه تموت عليا، d'ailleurs je la considère comme ma propre fille. Donc voilà، نخليكم مع هاد الاجواء، راهي فرحانة ب les cadeaux تاعها وحوايجها ونرجع. هادي امينه عجباتك؟ خنتي تشتي الويدي، هاو الويدي. وش تاني؟ زيدي نعتيلي. ورحت هذيك المشطه تاع القطة ويني؟ هيا يا نعتيلي المشطه تاعك تاع القطه، يا تهبل. وكيفاش تمشطي؟ نعتيلي كيفاش تمشطي يا مري، تهب. عجباتك؟ عجباتك؟ هذه الريحة تاع الناموسه، وهذا ال porte-clés مليح، والمشطه تاع الناموسه. خبي خبي درك حوايجك، خبي. البنات، بعض الكواليس من الكوزينه، على بالكم نموت على الكوزينه. كانت ميمتي درنا في العشاء، دارت لنا تشختوخه. واش نقول لكم، ال rééquilibrage alimentaire تاعي راح معاها، هذا سمنيات، هذا كسره، هذا كاطو، واش نقول لكم، هذا رفيس. Bah du coup je dois reprendre à zéro، mais bon معليش. En plus تقول لي واه مينا كولي، وعلى بالها كي درت l'opération كنت سخفانه على هذيك، يبقى مسكينه، واش نقول لكم، شبعتني. الله يعطيها الصحة ان شاء الله، ويحفظ نتوما تاني ميمتكم ويجعلها تاج فوق راسكم. Voilà البنات، حبيت juste نقول لكم جاتني la vidéo بزاف طويلة باش ندير لكم كامل le vlog، donc راح نقسمها على اثنين ولا ثلاثه، و les prochains jours ان شاء الله راح نزيد نشارك معكم البقية تاع les vacances تاعي في الجزائر، كي كنت معروضة عند اختي الكبيرة ليديا، كي كنت معروضة عند اختي الوسطانيه صالحه، وهكا تاني درنا خرجات مع بعضنا وكامل. Donc voilà، ان شاء الله هادو كامل تشوفوهم معايا، و même temps نفرغ التليفون تاعي parce que la carte mémoire تاعي راهي saturée. والسمانه الجاية ان شاء الله راح je reprends les commandes. الحمد لله دركا c'est bon، l'arrêt maladie تاعي كمل، donc je vais reprendre les commandes معاكم. Donc n'hésitez pas، si vous avez une commande، contactez-moi sur Instagram ولا خليو لي، donc عندكم un numéro de téléphone spécial commande et tout، عيطوا لي فيه ونتفاهم انا وياكم. وهذه هي. كما تشوفوا لهنا البنات، درنا اول خرجه. هنا اختي هي اللي عرضتني، قالت لي امينه هاي نديك la terrasse. هذه la terrasse في عين سماره وين يسكنوا والديا. Donc رحنا ضربناها بغديوه، زدنا تقهوينا، درنا حوسنا، عقبنا واحد l'après-midi تهبل تهبل. هادو شفيت عليهم، صورت لكم شوية هكا اجواء، لقطات منا، ومن بعد tellement عجبتني الحطه، الحكايات، les sorties avec mes sœurs، تقريبا j'ai pas touché mon téléphone. Par contre les stories في انستغرام، شبعتكم les stories، وين رحت، وين خرجت، كي جاو mes cousines، mes tantes، كي رحت عند جداتي زرتها في قسنطينه et tout. وفي اليوتيوب تقريبا ما صورتش بزاف، donc c'est déjà bien هزيت لكم هاد اللقطات. راني vraiment متشوقة نقرا تعليقكم. لهنا ولد اختي قيس، بنت اختي دنيا، لينا، ولد خويا محمد. هذه la clique الاولى، و le prochain vlog ان شاء الله نزيد ندير لكم deuxième groupe مع اختي الكبيرة ليليا وليداتها. هذه هي. Donc vraiment هاد الاجواء وهاد اللمه، ما نكذبش عليكم كنت نحلم بكل يوم، بكل دقيقه، وقتاه نوصل، وقتاه نشرب قهوة مع ميمتي، وقتاش نشارك معكم les vlogs ونشوف تعليقاتكم. Vraiment انا هكا البنات نكون كملت الجزء الاول، كونوا في الموعد للجزء الثاني. نخليكم بخير، نقول لكم سلامه، في امان الله.